بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. لن يكون كلامي حول الدستور وما يتعلق به لا نقدا ولا مدحا، فذاك موضوع آخر قد يحين له وقته، لكن أخشى ما أخشاه أننا قد لا نصل إلى هذا الدستور. ونحن من جانبنا كباحث في العلوم الإنسانية قبل العلوم الشرعية قمت بدراسة للثورات التاريخية وما يعقبها من نكسات، وما هي المخاطر الأساسية التي يمكن أن تهدد نجاحها. وكذلك بحكم بحثي في العلوم الشرعية والقرآنية تبين لي أن العقلاء وكذلك الباحثين في الشأن الفقه الإسلامي المقاصدي تبين لنا أن نجاح أي ثورة لن يكتب له النجاح إذا لم يكتب له الاستقرار والأمن والسلم الأهلي. لهذا السبب بعد المشاورة مع بعض الباحثين والمفكرين من اليمين واليسار والوسط والحزبيين واللا حزبيين و40 جمعية مدنية بأتم معنى الكلمة مجرد عن الأحزاب، سأتكلم نيابة عنهم بهذا الاقتراح الذي أرجو أن يفعله أعضاء المجلس التأسيسي نتيجة لما نخشاه أن يحصل في تونس. أما بعد، فنظرا لما تعيشه تونس الحبيبة ما بعد الثورة من تجاذبات سياسية حادة وصراعات فكرية متشنجة وظهور إيديولوجيات متطرفة يمينية ويسارية وانفلاتات أمنية واقتصادية واجتماعية وقضائية وأخلاقية وإعلامية في فترة انتقالية هشة قد تؤدي إلى انهيار في كيان الدولة والمجتمع الذي بدوره يفضي في حالة استمراره إلى تهديد السلم الأهلي والوحدة الوطنية التي تعتبر الأولوية القصوى المنشودة لجميع العقلاء والوطنيين الأحرار. ولأنه من درس تاريخ الثورات واعتبر بنكساتها الفوضوية الدموية التي تعقبها يفهم جيدا أنه لا بد من تحصين بلادنا العزيزة بأساسيات مبدئية تضمن عدم الانزلاق إلى ما لا يحمد عقباه. وبناء على ما تقدم تبين أن التطرف والإقصاء ورفض المخالف بالكلية والبعد عن الحوار الهادئ هو السبب الأساسي لتدمير المجتمع لنفسه ذاتيا وآليا. ومن هنا فإننا كجمعية دار الحديث الزيتونية مع عدة مكونات متعددة من المجتمع المدني والسياسيين والمفكرين والمثقفين ارتأينا من باب المصلحة العليا للبلاد التونسية وحرصا على سلامتنا كأمة تونسية وحرصا على سلامتنا من الانحدار الوطني أن نتفق على ميثاق وطني جامع وموحد للقواسم المشتركة بين جميع التونسيين نعرضه بكل تواضع للأمة التونسية، نعم نسميها أمة، ونرجو من الشعب التونسي حكومة ومجتمعا بجميع أنواعه وأطرافه أن يشاركوا في هذا الميثاق. فنقول مستعينين بالله تعالى: أركان الميثاق الوطني: أولا الوحدة الوطنية والسلم الأهلي هي المقصد الأسمى والمصلحة العليا والضرورة القصوى والغاية الأكبر والأولوية الأعظم التي تقتضيها المرحلة الانتقالية.
وستبقى كذلك بعد إرساء واستقرار مؤسسات الدولة إن شاء الله. ثانيا، لأن هذا سيوقع عليه. ثانيا، وسأذكر من الذي ينبغي أن يوقع على هذا الميثاق. ثانيا، أننا كجزء من الأمة التونسية نقبل جميع المواطنين مهما كانت خلفياتهم السياسية أو العقائدية أو الإيديولوجية كإخوة في الوطن. ثالثا، مهما كانت خلافاتنا ومهما اشتدت فإننا لا نلجأ أبدا للقوة أو للعنف المادي. رابعا، لا نقبل حل خلافاتنا إلا بطريقتين لا ثالث لهما: الحوار الهادئ والعاقل أولا، والقضاء ثانيا. خامسا، التعجيل الفوري للعدالة الانتقالية عن طريق المصالحة الجماعية الشفافة أولا، ثم المساءلة، ثم الاعتذار، ثم المصالحة الوطنية العامة. ولا تكون محاسبة أي طرف تونسي متهم بالتعدي على حرمة الشعب التونسي إلا بواسطة القضاء. سادسا، نعاهد الشعب التونسي أن نعتبر حرمة دمه وعرضه وماله كحرمة دمائنا وأعراضنا وأموالنا. سابعا، نعتبر التحريض اللفظي بالتكفير العشوائي الجماعي والعيني أو التحريض بالعنف على الشعب التونسي في شخصه أو ماله أو عرضه جريمة وطنية وخيانة عظمى يجرمها القانون والشرع. ثامنا، على الزعامات الدينية أي العلماء والأئمة الخطباء أن يكونوا على مسافة واحدة من جميع الأطراف، وهم من رموز الوحدة الوطنية كالقضاة وقوات الأمن الداخلي وقوى الجيش أيضا على مسافة واحدة ليجمعوا ولا يمزقوا. تاسعا، وهنا قد أشرح قليلا، عدم التعرض للمقدسات الشعب التونسي الدينية المجمع عليها التي من شأنها إثارة العامة للعنف والفوضى الهدامة. فيما يتعلق بمسألة المقدسات أخبركم لماذا. أنا عشت في الهند 2 سنين، والهند دولة ديمقراطية ومتعددة في الديانات. شيوخنا معنا عدد المسلمين 400 مليون يحرمون علينا ذبح البقرة. طيب نحن مسلمون، يعني هذه بقرة نحن نأكلها، لماذا أنتم علماء الإسلام يعني تحرمون علينا التعرض للبقرة؟ قال: ما دمنا نعيش في مجتمع يقدس هذه البقرة وأنت إذا مسستها سيؤدي ذلك إلى التقاتل، فأكلها مباح، ولكن الدماء حرمة عظيمة وهي أولوية قصوى، فلذلك ما كان مباحا يصبح محرما. من هنا لما قلت الشعب التونسي مقدسات، الشعب التونسي له مقدسات ليس فقط في الإسلام، يوجد أيضا عندنا اليهود وعندهم كنيسة في الغريبة فهي مقدسة، فنحن نجرم التعرض لها لأنها من شأنها أحداث الفوضى. لذلك نحن لما قلنا احترام المقدسات، لأنه العاقل الذي يريد أن يصلح ولا يفسد، ولو كان شعبا متخلفا يعتقد في حجره، أنت إذا تريد أن تصلحه لا عليك أن تدخله في فوضى تأتي إليه وتسب حجره وتهين حجره، وإن كان هو مخطئ وأنت نخبة مثقفة راقية تفهم. فنحن نقول ما يسلم به الشعب التونسي ويراه مقدسا ومجمعا عنده ولو كان غير مقدسا في الإسلام، أنا من الحكمة حتى لا تأتي فوضى لا أتعرض إليه بالإهانة، سواء كان مسيحيا أو يهوديا أو إسلاميا من باب أولى، لأنه دين الشعب الغالب والله ورسوله أعلم. شكرا شيخ